أمة جباري، أخصائية الترويض الطبي والعلاج الفيزيائي. مرحبا بكم. اليوم غادي نهضروا على لو دريناج لامفاتيك مانويل اللي هو صرف الجهاز المائي عند النفخ، اللي هي تقنية كتمكننا من تدليك الأطراف بطريقة اللي كتعاون هذاك السائل اللمفاوي باش كيتمشى في الجسم ديالنا بطريقة سليمة. والسائل اللمفاوي هو واحد السائل اللي بيض مائل الاصفرار ترانسبارون مائل الاصفرار اللي كيتمشى لينا في الاوعيه اللمفاويه ديالنا، باللي بدورها كتمشى لنا في الجسم ديالنا كامل، اللي كتساعدنا باش تكون عندنا واحد الدوره اللمفاويه سليمه. كيف ما كتكون عندنا الدوره الدمويه، عندنا واحد الدوره اللمفاويه اللي مساح ساتيليت مساحبه ليها اون باراليل ليها. دونك هاد الدوره اللمفاويه كتحتوي لنا على لانف اللي هضرنا عليه السائل اللمفاوي، وكيخصو يكون كيتمشى بطريقه سليمه في الاوعيه اللمفاويه في الجسم ديالنا. صرف الجهاز المائي عند النفخ لو دريناج لامفاتيك مانويل كنحتاجوه في لي كا ثيرابيوتيك بالنسبه للعلاج، كما كنحتاجوه بالنسبه للبيان نتر. دونك بالنسبه للعلاج في الحالات الناس اللي كيكون عندهم ثقل في الاطراف ديالهم لا لوغدور دي ممبر انفيريور، اللي الناس لي كارديوبات اللي كيتنفخوا لهم لي ممبر انفيريور، الناس اللي كيكون عندهم استئصال طرف من هاد الغدد بالنسبه لحالات ديال سرطان مثلا الثدي، اللي كيضطر لو شيروجيان يستأصل واحد طرف من هاد لا كوري غانغليونير كيديروها من هاد الغدد اللمفاويه. دوكو كيوقع خلل في الجهاز اللمفاوي، في ديك الدوره اللمفاويه كيوقع فيها خلل. دونك كتعطينا واحد الانتفاخ ديال سوا المومبر انفيريور ولا لو مومبر سوبيريور، سواء الاطراف اليد ولا الارجل. كاينين الناس اللي عندهم لي سيندروم درينون، اللي سيندروم درينون صافدير افي كيكون عندهم خلل في هذه الدوره اللمفاويه. دونك دائما خاصهم كيحتاجوا الحصص ديال لو دريناج لامفاتيك مانويل، ديال صرف هذا الجهاز المائي عند النفخ، اللي كيكون واحد ليجين دو في ديالهم. Première manœuvre, c'est la stimulation ganglionnaire. Par exemple, pour le membre inférieur, on va stimuler les ganglions inguinaux. Par la suite, c'est la manœuvre d'appel qui est proximo-distale. Le massage doit être très doux, très superficiel. Et la troisième manœuvre, c'est la phase de résorption. La manœuvre de résorption, c'est disto-proximal, c'est l'inverse. Et on va de la paume de la main vers les doigts en suivant le réseau lymphatique. النصائح اللي يمكن لينا نعطيوها للمرضى اللي كيعانيو من الانتفاخ، دونك كان يمكن ليهم يتجنبوا الحراره، لانها كتساعد بالدرجه الاولى على لا ديلاتاسيون، على باش كتكون عندنا ديك لا لانف كثيره. يعني في ابخي لا دوش يمكن لهم يديروا في الالافان في الدقائق الاخيره يمكن لهم يديروا الماء بارد على الاطراف ديالهم. يعني الا حسوا بواحد الثقل في الرجلين ولا هذا، يحاولوا يديروا رجلين
اللي رجليهم في الماء بارد ولا لو مونبر الطرف المومبر اللي كيعانيو من الانتفاخ يحاولوا يديروه في الماء بارد. يديروا لا كونطونسيون، كاينين ديبا دو كونطونسيون، كاينين واحد الجوارب باش كيشدوا كيزيروا دوك الاطراف ديالهم ولا اللي كيساعدوا على داك باش كيحبسوا داك الانتفاخ. يمكن الحاجه الاخرى هو ان الواحد يتبع الحصص ديالو ديال عند اخصائي ديال الترويض ديال صرف الجهاز المائي عند النفخ، تبعا لي بريسك وصفه طبيه. يعني بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الناس اللي باغ اكزومبل كيعانيو من الانتفاخ في الاطراف ولا في الجسم كامل ولا سا ديبون ديال الانتفاخ فين كاين.